اهلا بيكم. رجعنا تاني في الجزء الثاني من الورك شوب للسكيلز اوف رايتنج لللوكال ابدومينال اكزامينيشن، واحنا النهارده بنتكلم على الانسكريبشن. كنا توقفنا مع الزميله الدكتوره نورهان مصطفى على الكومنت بتاعها ازاي احدد اقيس الامبلايكس. احنا قلنا لو هي اوبفيسلي شيفتد اب او تحت ما انا مش محتاج ان انا اقيس، لكن لو انا ان داوت معايا دكتوره نورهان. ايوه يا دكتور. لو انا ان داوت ممكن بقى استخدم حاجه مساعده زي ما قلت لك المسطره. لو معاكي مسطره ممكن نجيب الملايه بتاع المريض وامسكها من ايديا الاثنين كده واقيس فوق وتحت وايه واسس. طيب خلينا نشوف الدكتور اسلام كتب ايه وبعدين نتناقش تاني ان شاء الله ربنا يسر. دكتور اسلام اتفضل. السب كوستال انجل يا باشا، قلنا التعليق عليها هيبقى لا هي وايد او اوبتيوز سب كوستال انجل، تمام. ودي بنعمل لها ايه؟ كونفirmation باي بالبيشن. العيان كان عنده دايفركيشن اوف ريكتاي، ما كانش فيه فيزابل بريستالسيس، ما كانش فيه دي اللي هي الانترفيرال موفمنت. بالنسبه للابيجاستريك بالسيشن وساعات يقولوا نقولها ابدومينال بالسيشن، يعني لو اي حاجه ثانيه بالسيشن غير الابيجاستريم نعلق عليها برضو نو فيزابل ابدومينال بالسيشن. بعد كده نعلق على الامبلايكس، نقول انها الشيب بتاعها كان انفيرتد، كان السايد بتاعها شيفتد داون وورد، ما فيهاش هيرنيا، ما فيهاش ديسشارج، ما فيش نوديول، ما فيش بيجمنتيشن، ما فيش دايليتد فين حواليها. يعني حتى الحاجه لو انت مش لاقيها نقول نو ما فيش كده. وبعد كده ودي النقطه اللي احنا عايزين نركز عليها يا جماعه، سواء في الشيت او سواء في الاوسكي في اللوكال اكزامينيشن لازم تنفي كل الحاجات اللي احنا بنقول عليها، لان الحاجات دي مهمه. اما تقول لي ان انت نو يبقى معناه انك دورت عليها فعلا ومش لاقيه ومش موجوده، تمام. لكن ان انت ما تقولهاش معناه ان ممكن تكون اصلا ميزد منك. اتفضل. والهير ديستريبيوشن كان فيميناين سوبرا بيوبيك هير ديستريبيوشن. وتشوف بقى الممتحن عايز تقول له ناقص الاكسترنال جينيتاليا اعمل لها اكزامينيشن ولا لا، وتقريبا بيقول لا. تقريبا افرض قال لازم انا مستعد، مفيش حاجه اسمها تقريبا. عرفوا بس القصه ان انا المفروض كمان من استكمالا للاكزامينيشن ان انا كمان اعمل اكزامينيشن للاكسترنال جينيتاليا. دكتوره ايه معانا؟ دكتوره ايه؟ دكتور محمد حسين معانا؟ طيب يبقى احنا الايتمز دي لازم تتكتب يا جماعه. نورمال سب كوستال انجل، وايد سب كوستال انجل، نو ايبيجاستريك بالسيشن، نو دايفرجيشن اوف ريكتاي. الامبلايكس تدي كومنت على الست ايتمز اللي الدكتور اسلام قالهم من شويه، نو كذا نو كذا، نورمال سايد، نورمال شيب، نو ديسشارج، نو دايليتد فينز، نو بيجمنتيشن، نو دايليتد فينز، وهكذا. وبعدين لوس اوف ميل هير ديستريبيوشن او فيمينال هير ديستريبيوشن. وكمان لو الاكزامينر طلب منك انك تعمل، ما طلبش منك وانت في شيت، المفروض انك تعمل اكزامينيشن اكسترنال جينيتاليا وتكتب كومنت عليه. الحقيقه انا مجهز بعض الصور للفايندنج دي عشان ما ننساهاش، لكن قبل ما موف احتاج اسمع من الدكتوره نورهان. ار يو ساتسفايد يا دكتوره نورهان بالكومنتس اللي الدكتور اسلام كتبها ولا انت ليك كومنت عليها؟ لا يا دكتور، هي كويسه، بس هي ان انا اكتبها في سنتنس بس، هو ده الحاجه الوحيده يعني. دي قلناها في الاول. نعم؟ بقول لها قلناها في الاول. لا هو هنا سؤال دكتوره نورهان بتقول اكتبها جمله ولا اكتبها ايتمز تحت بعض؟ في الجزء الجنرال اللي كان دكتور اسلام بيقول من شويه اللي هو ديفيوز ابدومينال ديستنشن ده هتبقى جمله، لكن هنا ممكن احطهم ايتمز عشان ما انساش. تمام؟ عشان حتى اعرف الاكزامينر انه يعني ان انا بدور على ايتمز مرتبه، لان لو انت رجعت بالسلايد الاولانيه احنا كنا مقسمين الايتمز الكونسكريبشن في جدول، فانت محتاجه تدينا عليهم كومنت عشان ما تنساوش. تمام؟ طيب ده بعض الصور للحاجات اللي احنا مهمين قوي. اول حاجه اللي هو الاكزامينيشن للسب كوستال انجل. شفتوا يا جماعه انا عامل بستخدم الصم والسين اللي هي مريحه على الكوستال مارجن، وادفانس بزق ايديا لقدام لغايه ما يلتقوا عند الزيف ستيرنال ايه؟ الزيف ستيرنال جانكشن. كان في ناس بتقول انه الصمب ده اصلا لو كل واحد يبص فينا للصمب بتاعه كده هيلاقيه في شيء من الانجل. تمام؟ ففي ناس كانت بتقول لك لا الصمب هيبقى افضل، بس الحقيقه لو استخدمت الصمب مش هتقدر تحط ايديك على السب كوستال ايه؟ السب كوستال مارجن والادفانس قدام. فهو الافضل والاصح انك تستخدم السب كوستال مارجن، تحط ايدك السينر والهايبوسينر والادفانس لغايه ما الايه الصمب يلتقي عند الزيف ستيرنال جانكشن. بالنسبه للدايفرتيشن اوف ريكتاي بقول للمريض يهم
هتلاقي لو في ويكنس في الماسل بتلاقي الابدومين بالج بهذا المنظر. بالنسبه للفيزبل ابدومينال بريستالسيس الحقيقه مش هتشوف الكلام ده كتير، يعني هتشوف حياتك كلها في مرات معدوده عشان نبقى متفقين. بس الصوره دي هتشوفها في الاطفال، وعندنا في الكبار هتشوف الكلام ده معظمه في الجراحه الحقيقه، لكن احنا عندنا في الاسم يعني قلما انك تشوف فيزبل ابدومينال بريستالسيس دي اتش موستلي اتس سيرجيكال بروبلم. عشان اشوف ايه البيجاستريك بالسيشن زي ما الدكتور اسلام قال لنا، بريح ايدي خالص، لازم تبقى ايدي كلها مريحه على الابدوم بتاع المريض، وازقه ايدي لفوق في اتجاه الايه؟ السبكوستال انجل، وابدا احس اقول انا بصيت في الانسبكشن تانجنشال وقلت للمريض وقف نفسك، انا لقيت فيه بالسيشن عايز اشوف جايه منين، بريح ايدي خالص على بطن المريض واحط ايدي واشوف البالسيشن. لو بتخبط من فوق يبقى جايه من الهارت، لو بتخبط من تحت يبقى جايه من الاورطه، لو بتخبط من السايد يبقى جايه من الليفر ليفر بالسيشن. معايا يا دكتوره نورهان؟ مع حضرتك يا دكتور. في اي كومنت او اي سؤال؟ لا لا خالص. انا بفكر بس يا جماعه اللي عايز يسال او يستوقفني في اي حاجه يبعت لنا على الشات. طيب انا هسالك يا دكتوره نورهان، الصوره اللي في الاول ديت دي generalized abdominal distension with full flanks. لا اديني كومنت بقى على الامبلاكس على السايد. السايد بتاع الامبريكس هي شيفت داونورد. ده السؤال اللي كنت بتساليه. واضح خالص المسافه هنا ما بين دي ودي غير خالص ما بين دي ودي. تمام كده؟ دي بقى مش محتاج ان انا اجيب مسطره واشد الملايه من على المريض واجيب البطانيه تمام؟ خلاص ده كلام واضح ما فيش فيه اي مشكله. تمام؟ تمام. طيب هنا الامبلايكس احنا كنا اول حاجه السايد، الشيب ايفرتد. تمام؟ قلب لبره. الكونتنت فيها هيرنيا، بحط ايدي على الهيرنيا والمريض نايم واقول له كح، هلاقي فيه حاجه اكسبانسايد، لو قاعد عليه اقول للمريض كح هلاقي ايه؟ في اكسبانسايد امبلس اون كف. الكلر اللي حواليها انت شايفه اللون البيربل اللي هو اللي هو ده مش احمر. اللون ده معناه ان في ايكوموتيك باتش او بليدنج حوالين الامبلايكس اللي هو الدكتور اسلام قالها من شويه اسمها ايه؟ كالينسايت. تمام؟ الحاجه الثانيه دي نديول، دي بنشوفها في حالات الميتاستاتيك كانسر بريست والكانسر ستومك، وبنقول عليها ايه؟ او اول ناس وصفوها سموها سيستر ماري جوزيف نديول. الديسشارج بتاع الامبلايكس دي حاله من الحالات اللي احنا شفناها عندنا في الاسم. ده ستول. واضح الصوره يا جماعه؟ واضحه الصوره كده؟ ده ستول طالع في مريض عنده فيستولا، انتيرو امبلايكال او انتيرو كيفيدس فيستولا، وبتشارج ايه؟ وبتشارج بس. دي الحاجات اللي انا ما انساهاش في الامبلايكس، لان الامبلايكس عندنا بصراحه لها معزه خاصه. فالحاجات دي يا ريت ما ننساهاش. تمام؟ نرجع تاني للحاجات بتاعت الاكزامينيشن. ده الميل هير ديستريبيوشن، ده مريض نورمال انا اللي مصوره. لو بصيته وده يعني انعكاس للجزء الاندوكراين فانكشن. شوفوا الهير واصل للامبلايكس هنا كده. لو احنا افترضنا ان احنا نرسم مثلث زي ما كان الاسلام بيقول اهو، هو ده اللي ايه الديستريبيوشن اوف هير. تعالوا بقى بصوا هنا على المريض ده، مفيش ولا شعرايه واحده. تمام؟ فاما نقول لوس اوف ميل هير ديستريبيوشن او نقول في فيميناين هير ديستريبيوشن. الفيميناين هير ديستريبيوشن بيبقى الايبكس اتجاه الداونورد بهذا المنظر. تمام يا دكتور اسلام؟ واضحه؟ تمام يا باشا. هنا الاكسترنال جينيتاليا لازم طبعا البس جلافز، لو انا ما عنديش جلافز في الامتحان فمش هعمل اكزامينشن الاكسترنال جينيتاليا، بس انا بعرف المريض بلاقي الميل اورجانز والتستيكل بيبقى فيها ايه؟ اتروفي. وكمان ممكن الاقي ايه؟ في الميد لاين ممكن الاقي ايه؟ اللي هي الدايركت جوينال هيرنيا اللي هو البلج اللي انتم شايفينه ده، ممكن يبقى ظاهر معايا كمان بالانسبكشن واقوله مع الميد لاين ايه؟ الميد لاين ستراكشر اللي انا ممكن لو لقيته ادي عليه كومنت. دكتوره ايه انت رجعت معانا؟ ايوه دكتور، معلش النت بيفصل. ما فيش اي مشكله. تحب تدي كومنت على الايتمز بتاعه الابدومينال انسبكشن اللي كان دكتور اسلام اتكلم عليها من شويه؟ هو انا عندي 2 كومنت. اول حاجه مش عارفه هو قال ولا لا، بس مصطلح الفيميناين هير ديستريبيوشن بيفضل ان احنا نستخدمه لو المريض ميل، لكن لو المريضه فيميل فهي طبيعي ان هيكون عندها يعني ما هو ميل يا باشا. لكن لو هي فيميل نفضل ان احنا نقول نورمال هير ديستريبيوشن لان ده طبيعي، مش حاجه جديده يعني. النقطه الثانيه اللي بنلاحظه في الاكزام، في ناس بتبقى شاطره خالص بس بتنسى قصه البريست اكزامينشن او الباك، اي منهما او الاثنين.
هم فيعني هيجوا كان بقى يعني هنخليهم لما يجوا وقتهم، لكن فعلا لاحظنا زي ما دكتور ايه بتقول انه الناس بتنسى فعلا البريست والباك. اتفضلي يا دكتور ايه. يعني كنت كنصيحه للطلبه ان هم يحطوا في دماغهم كده تقسيمه ان الابدومين بروبر بقى بكل اللي فيها سواء ميد لاين او السايد او ايا كانت التقسيمه اللي هيقسموها لها، ويحطوا البريست لوحديها والباك لوحديه كده كانهم 3 ميجور ايتم كحاجه كده تقسيمه ليهم هم، مش تقسيمه عشان ما مش ينساهاش في تقسيمه الاخر. اه. واضح يا دكتوره نورهان؟ ايوه يا دكتور واضح. طب اوعى تنساها في الامتحان. ان شاء الله. باذن الله. طيب ليتس موف. يا عم مش راضي موف ليه؟ بسم الله. طيب الدكتور الاسلام طبعا هو كان قسم السايد، فانا يعني ما اعترضتش على التقسيمه اللي هو عاملها، هي مختلف شويه عن اللي احنا كاتبينه في الكتاب، لكن ايا كان التقسيم زي ما كان الدكتور ايه بتقول من شويه، اهم حاجه ان انت ايه؟ ما تنساش. اتفضل يا دكتور اسلام. السلايد بقى يا باشا، بنبص اول حاجه على البريست، تمام. وده برضو بنعمل له كونفirmation باي بالبيشن، يعني بنشوف بقى لو في جاينيكوماستيا بنعمل لها حاجه اسمها ايه، يعني ديسك تيست، يعني بنشوف كده زي ديسكويد ليجن موجود في البريست، ساعات بيبقى بينفول وساعات بيبقى ايه بايلاترال كمان. وانا هستوقفك دي هنا اول. لحظه يا دكتور اسلام، وهسال الدكتوره ايه. دكتوره ايه انت معايا؟ دكتوره ايه؟ طيب كمل دكتور اسلام، وهنرجع بالسؤال تاني للدكتوره ايه لما واضح ان اتفصل على. تمام. تاني حاجه بقى بنعلق على السكين بوجه عام، بنشوف هل في سكار. السكار دي بنشوف كومنت بتاعها، لو في سكار لازم نقول السايد بتاعها، لازم نقول الهيلينج بتاعها برايمري انتنشن ولا سكندري انتنشن، لازم نقول هل هي كومبليكيتد ولا لا، ومثلا فيها انتشنال هيرنيا او انفكشن او اي حاجه زي كده. برضو غير السكار ساعات بنلاقي في فيستولا او ساينس في الابدومين نفسها، في عيانين الكرونز، في عيانين التي بي، حاجات زي كده. بعد كده بنعلق برضو على الاسترايا، سواء استرايا روبلا او البا او نيجرا. بعد كده بنعلق على السكراتش مارك، بنعلق لو في بيجمنتيشن في الابدومين انت شايفها، لو في بليدنج مارك، يعني ايكيموزيس بيربرا، اي حاجه من الحاجات دي. تمام. في ناس ساعات بيقولوا ان ممكن نلاقي السبايدر نيفاي موجوده في هي الديستريبيوشن بتاعها بيبقى سوبيرو فينا كيفا، بس ساعات بتبقى موجوده برضو في يعني ممكن حتى على البريست كده ممكن نلاقي سبايدر نيفاي وليها ديفرنشال دايجنوز. بنبص برضو هل في دايليتد فين ولا لا. بنبص على الهيرنيال اوريفيس، الدايليتد فين دي برضو ممكن نعملها، لو في دايليتد فين بنعملها كونفirmation بالبالبيشن، اللي هي حاجه اسمها ميلكينج تيست، يعني بتستخدم ايديك برضو. تمام. والهيرنيال اوريفيس برضو بتعمل لها كونفirmation ان انت بتوقف العيان وتقول له كح، وبتحط ايديك عشان تشوف الاكتبانسايل امبلس اون كف، فدي برضو بتستخدم ايديك فيه. الابدومينال وول، بتشوف بقى الابدومينال وول لو في اديمه زي بودو رانج، دي برضو ممكن تستخدم ايديك فيها لو انت مش شايفها، بتعمل حاجه اسمها بنشنج تيست، ودي برضو ممكن تستخدم ايديك فيها يعني. هو الحقيقه انا مش عاجبني التقسيمه اللي انت عاملها. لو انا هتكلم على السايد وانا مش هغير التقسيمه الكبيره، يبقى انا عندي اول ايتم البريست، عندي ثاني ايتمز السكين، وكل دول يتحطوا في السكين. ما دول تحت السكين يا باشا. فهو التقسيم مش عجباني. يعني انت عايز ابدومينال وول دي برضه استغربتها، لكن واضح ان انت دلوقتي عايز تقصد منها انك تشوف في ابدومينال وول اديمه ولا ما فيش، صح كده؟ بالظبط. تمام. انا بكتب بس معلش الكتاب دي وحشه. والهيرنيال اوريفيس، يبقى انا دلوقتي عندي الدومينز اللي انت عايز تغطيها في تحت عنوان كبير اللي هو السايد، البريست والسكين والهيرنيال اوريفيسز. تمام. البريست انا جايب عليه برضه صور بعد شويه، والسكين والحاجات ديت. تمام. والهيرنيال اوريفيس يا جماعه، الهيرنيا بالعربي اللي هو الفتاء، او بيقولوا عليه بعض الناس يقول لك عليه العرق، اللي هو باي ديفينيشن ايه عشان الناس برضه اللي مش واخده بالها، في بلج للكونتنتس بتاعت، في بلج للانستانال كونتنتس في رؤى ديفكت في الابدومينال وول. يعني قلنا ده ابدومينال وول وفي ديفكت، تطلع الانستانال كونتنت بره، فلما يزيد الانتر ابدومينال بريشر يطلع لك دي بره، تحط ايدك بره تحسها لي ايه؟ اكسبانسال امبلس اون كف. الايديال بوزيشن للاكزامينيشن
اوف الهرنيا والمريض واقف، لكن ممكن وهو نايم على ظهره خاصه في الامبلايكس تحط ايدك وتقول له فوق ما تحسش بالمريض واقف. لكن لو المريض انت شاكك وقف المريض وحط ايدك على الجزء اللي انت شاكك في الهرنيا قول له فوق. تمام. الكلام ده طبعا هتاخدوه بتفاصيل اكتر في الجراحه، لكن ما هوش مانع قوي او مش مانع خالص انك لازم تتعلم من دلوقتي عشان تكمل الشيت بتاعك. طيب خلونا الاول قبل ما نشوف اكزامبل الاسلام كتب ايه في اتفضل يا دكتور اسلام. هو الكومنت بقى يا باشا يعني كله بيبقى على بعضه يعني من غير تقسيمه، يعني هنقول مثلا ان في جاينيكوماستيا ودي كونفيرمد باي اللي هو الديسك تيست. تاني حاجه هنقول مثلا ان هو ايه السكين بقى، نقول ان هو ايه كان في سترايا البا ما كانش فيه ولا سكار ولا كان فيه ساينس في الابدومين. كان في سكراتش مارك، ما فيش سكريشن، ما فيش بليدنج مارك، كان في هو ممكن نقول الحاجات البوزيتيف الاول وبعدين نقول نو كذا نو كذا نو كذا. كان عنده بارا امبايكال سويلنج، توصفه بقى ان هو راوندد ان شيب ويز اكسبانسايل امبلس اون كاب. دي عملت لها برضه بارا امبلايكال سويلنج كان ايه؟ كمل يا دكتور اسلام انا سامعك. كان راوندد ان شيب تمام، وفي اكسبانسايل امبلس اون كاف، ما كانش فيه دايليتد فين ولا في ابدومينال وول ايديما. تمام ده الكومنت. طيب دكتوره نورهان ليك اي كومنت على الدكتور اسلام كاتبه على السلايد؟ لا يا دكتور يا تمام. ريت يا جماعه اللي عنده فاتح السبيكر يقفله ما عدا اسلام والدكتوره ايه والدكتوره نورهان بعد اذنكم، لان في واضح ان في دوشه. دكتور اسلام طبعا زي احنا اتفقنا انه لازم الايتمز دي تتذكر، يعني في جاينيكوماستيا ولا نو جاينيكوماستيا؟ السكين نو سكارز نو ساينس نو ستراي البا نو سكراتش ماركس نو بيجمنتيشن نو كذا نو كذا، لازم تنفي الكلام ده كله. تمام؟ نو ابدومينال وول ايديما وهكذا. انا بس هنا حبيت كلمه بارا امبلايكال يمين ولا شمال؟ ايه يا باشا؟ بارا امبلايكال دي يعني ايه؟ بارا يعني جنب. يعني هي سوبرا ولا انفرا ولا توزرايت ولا السايت بتاع هو انا بصراحه ما حد يعني صح، وانا نسيت اكتب مثلا انها رايت بارا امبلايكال، هو صح المفروض نقول رايت ولا لسه؟ الله ينور عليك. يبقى لو هي سوبرا امبلايكال يبقى انا عارف انها فوق الامبلايكس، لو انفرا يبقى تحتيه. تو وان سايد ممكن اقول تو ذا رايت سايد اوف ذا امبلايكس، او بارا امبلايكال تو ذا رايت سايد في سويلنج الشيب اللي هو ايه؟ اللي هو الايه ويز بوزيتيف اكسبانسايل امبلس اون كاف ما بين قوسين كده ايه؟ هيرنيا زي ما انت كده. تمام؟ معايا دكتور نورهان؟ ايوه يا دكتور مع حضرتك. طيب تعالوا بقى نشوف اكزامبلز وندي برضه كومنتس على ازاي تعمل اكزامينشن للكلام. ده اول مثال الجاينيكوماستيا. مفيش جاينيكوماستيا في ميل يا جماعه. تمام؟ يبقى البريست اكزامينشن لو واحد ميل يبقى هقول في جاينيكوماستيا ولا مفيش، لو في ميل هقول في بريست اتروفي ولا مفيش. تمام كده مهم جدا. طيب انا اعمل اكزامينشن للجاينيكوماستيا ازاي؟ انا بجيب اعتبر دي صابع وده صابع تمام، بعمل اكزامينشن في اثنين بيربنديكولار بلينز كده تمام. تحت باخد الايرولا واحس بهذا الاتجاه وعمودي عليه في الاتجاه الثاني. يا ريت نبص على ايدي لو سمحت كلنا. يبقى انا باخد البريست من تحت الايرولا وبحس كده وبحس كده، كان لو في بوزيتيف جاينيكوماستيا بحس حاجه ديسكويد زي ما الدكتور اسلام قال، زي اني بحس جنيه. شفتوا الجنيه الفضه؟ هو ده اللي هو ايه اللي انا اقدر اقول عليه بوزيتيف فور جاينيكوماستيا. يبقى ببص انسبكشن بلاقي البريست انلارج او اتروفي، وعشان اكونفيرم بحس اللي هي التندر ديسكويد ليجن سب ايرولا. تمام؟ بعد كده الاسترايا البا، ودي هتشوفوها كتير. المريض اللي عنده اسايتس يحصل ابدومينال ديستنشن، يحصل رابشر الاستيك فايبرز، المريض ياخد علاج او نسحب له اسايتس ترجع بطنه تخس، تبدا تظهر معاه ايه؟ اللينيا البا اللي موجوده في الابدومين. سكراتش ماركس دي صور حقيقيه من مرضى عندنا في القسم على فكره. سكراتش ماركس دي اللي عنده كوليستيزس زي في حالات الاوبستراكتيف جوندس او كوليستاتيك جوندس، المريض بيهرش هرش جامد جدا. اللي انتوا شايفينه ده علامات هرش، المريض مقطع نفسه من الهرش. دي الابدومينال وول ايديما اللي بنشوفها بالانسبكشن، لو انتوا ركزتوا عامله زي جلد البرتقال او جلد اللارنج. لو انت شاكك بتعمل الدكتور اسلام قال عليه بنشنج تيست، بتجيب صوابعك كده وتاخد بطن المريض بنش تحت ايدك وتضغط بيه البالبس بتاعه الايه؟ بتاعه الفينجرز، وتقعد برده 30 ثانيه اللي احنا كنا بنتكلم عليهم في اللور ليمب ايديما، وتشيل ايدك هتلاقي ايديك معلمه مكان الايه؟ الايديما. ايتم مهم قوي اللي هو الايه؟
الدايليتد فينز او الفيزابل فينز. اللي انا بعلم عليها دي واضحه يا نورهان؟ دكتور نورهان سامعاني؟ ايوه يا دكتور. دي فيزيبل فينز، لكن دي دايليتد. ايوه يا دكتور سامع حضرتك. اللي انا بشاور عليها بالبوينتر تمام. دي دايليتد، لكن الثانيه اسف دي فيزيبل لكن دي دايليتد. تقدري تقولي لي يا نورهان ايه الفرق بين الفين ده اهو والفين ده اهو؟ هو ده مش انجورجد بالبلاد، انما ده انجورجد وتورشس فاريكوز، تورشوس. انما ده فيزيبل. ده المين ديفرنس انه تورشوس. ده انجورجد برضه بس ستريت، ده انجورجد بس ايه تورشوس وكونجستد اكتر زي ما انت بتقول. زي ما كان زميلنا دكتور اسلام بيقول الميلكينج تيست، بحط صوابعي على الفين وبعدين اثبت واحد وامسح وافضي الفين بالناحيات وبعدين اشيل ايدي، تمام، اشوف الريت اوف فلو، الريت لانه هيملى من الجهتين، وبعدين ارجع تاني افضي من الجهه دي واشوف الاتجاه اللي هو بيملى منه اكتر، ده الاتجاه اللي الدم طالع منه في الاذر الاذر سايد. حوالين الامبلايكس اعرفوا هذه القاعده، دي قاعده معروفه. الفينز اللي حوالين الامبلايكس في حالات البورتال هايبرتنشن دايركشن اواي فروم ذا امبلايكس، يعني لو ده هيبقى الاتجاه اللي فوق كده بهذا المنظر، ولو الفينز تحت هيبقى الاتجاه في ايه؟ لتحت، ولو في السايدز هيبقى اتجاه ايه؟ اواي فروم ذا امبلايكس، لانه هربان من الامبلايكس اللي فيها هاي هاي بريشر. تمام؟ معلش لحظه، كان في سؤال جه على الشات. visible vein should be mentioned or not if present. لا لو موجوده احنا قلنا هتقول في visible veins موجوده او في dilated veins. تمام؟ لا انت هتقول اللي موجود. لو موجود قول. تمام؟ في visible veins او في dilated veins. تمام؟ طيب ده برضو واحد من الحاجات المهمه قوي اللي هي احد التارجتس في الامتحانات وفي الاسئله وتعرفها. ده السبايدر نيفاي والديفرنشال دايجنوز بتاعها. معايا يا دكتور اسلام؟ تمام يا باشا. دي سبايدر نيفاس ودي فينس ستار ودي قرصه الناموس وديت الكامبل مورجان. السؤال ده لما كنا بنمتحن الاوسكا كنا بنجيبه كتير يا جماعه. سبايدر نيفاي هي عباره عن دايليتد سنترال ارتريول اللي هو تحت البوينتر بالظبط اهو وفي دايليتد كابيلاريز زيها زي بالظبط زي الفينس ستار، في سنترال فيزل اللي هو الفين وفي دايليتد كابيلاريز حواليه. بس الفرق حاجه مهمه، ده ارتيريال وده فينس، فالارتر بيملى لما تضغط انت تجيب مثلا سن القلم او حاجه وتضغط على المنطقه دي اللي هي الفيدنج ارتريول هتلاقي الدايليتد كابيلاريز دي فضت، ضغطت على قفلت الحنفيه فخلاص فضت، عكس الفينس ستار لانه الدم بيروح اكتر اتجاه السنترال فين، فلو ضغطت هنا هتلاقي الحاجات دي انجورجد بقت محتقنه اكتر بالدم. تمام؟ قرصه الناموس عشان انتوا هتمتحنوا في الصيف والمستشفى في الارض الزراعيه وفي الموسم ده بيبقى موسم الرز، وطبعا الناموس بيبقى مال المستشفى، تلاقي المريض طول الليل يا عيني اتلسع من قرص الناموس، فتكشفه تلاقي تلاقي المنظر بتاعها، تلاقي عمال يهرش فيها اتشي. تمام؟ والحاجه الثانيه لما تتك عليها بصبعك تلاقي اختفت خالص البلانشز وبعدين ترجع يجي فيها تاني وممكن تبقى ريزد شويه فوق السكين. الكامبل دي مورجان دي لو شفت انت والدك او والدتك او اي حد هتلاقي موجود عنده في بطنه او في صدره او في ظهره حاجه من دي كتير، دي عباره عن انجيوما. كان زمان في اعتقاد ان لها علاقه بالهيدن مالجنس، لكن الكلام بعد كده عليها انها حاجه نورمال فاريانت موجوده، وهتلاقي سن واحد 50 سنه كده جاي لك مفزوع جدا، الحق يا دكتور انا ظهر عندي الفيل دي حاجات زي دي، الحقني انا مش عارف ده ايه، هتبقى انت عارف ان دي حاجه نورمال فاريانت وهتطمن المريض. واضحه يا دكتوره نورهان؟ تمام يا دكتور. طيب حاجه ثانيه من الحاجات اللي احنا بنشوفها، وده احد المرضى معانا، لو معانا الدكتور محمد حسين ما اعرفش هو معانا ولا لا، ده واحد من الحاجات اللي احنا بنشوفها في السكين. دي مريضه متابعه معانا في عياده الاي بي دي مع الدكتور محمد حسين، مريضه كرونز ديزيز. المريضه دي دخلت عملت الزايده، وبعد الزايده ظهر لها ظهر لها الساينس اللي موجود اهوت، ده بيديسشارج بص. تمام؟ وبعد ما خدت علاج بيولوجي اللي هو البيولوجيك ثيرابي الريميكيل باينين، ده خلاص بعد تقريبا شهرين من العلاج البيولوجي قفل خالص الساينس وما عادش بيطلع ما عادش بيطلع بص. تمام؟ يبقى انا لو لقيت ساينس اقول في ساينس وبتشارج بس ولا مش بتشارج، واوصف الاناتوميكال بوزيشن بتاعه. لما تقول لي في الرايت ايلك فرصه غير لما تقول لي مثلا في الرايت هايبوكوندريا، تفرق معايا كتير لان في سبيسيفيك باثولوجي بيبقى مختلف بحسب بحسب المكان. في اي سؤال او استفسار عن الجزء اللي عدى يا شباب؟ لو في حد عنده اي استفسار يا ريت يبعت لنا على الشات. الدكتوره ايه رجعتي معانا يا دكتوره ايه؟ يا دكتور.
دكتوره تحب تدي كومنت على الجزء اللي فات؟ لا هو بس ما ينسوش، لان للاسف ناس كتيره بتنساه رغم ان تكون ماشيه كويس من قبل من اول الامتحان. ما هو انت بتنسى يا دكتوره وفي الاخر بتقولي ده شاطرين كانوا معايا في الرياضه وبتديهم برضه الدرجه النهائيه. طيب اتفضل يا دكتور اسلام. اخر حاجه بقى يا باشا اللي هو الباك ده بنعلق عليه، بنشوف بقى لو في سويلنج ولا لا، بنشوف لو في ديفورميتي ولا لا، بنشوف لو في تافت اوف هير ولا لا. والسكين بقى نفس السكين بتاع الابدومين، هل في سكار، هل في استرايا، هل في سكراتش مارك، هل في بيجمنتيشن. نفس الكومنت بتاع السكين في اي مكان يعني. طب ما تقرا لنا الكومنت اللي انت كاتبه كده. نو سويلنج، كان في بس سكراتش مارك، مفيش ديفورميتي، مفيش تافت اوف هير. طيب هو زي ما الدكتوره ايه قالت من شويه يا جماعه، كلكم بتنسوا الباك للاسف. ونرجع نقول لك في حاجه كمان يا عم، في حاجه كمان، ركز يا سيدي ركز. انت طبعا ما بتبقاش مركز خالص وبتطلب من الدكتور بتاع الامتحان بتنسى الحقيقه الباك، فاحنا دايما بنفكرك نقول لك بص على الباك. تمام؟ دي اكزامبلز اهي، بس قبل ما اقول اكزامبلز عايز اقول انه الباك لازم المريض يبقى قاعد. تمام؟ لازم تقعد المريض. معلش انا طبعا زي ما انتم عارفين ان انا خايف جدا في الرسم. تمام؟ لازم المريض يقعد ويرفع هدومه لفوق، هدومه اللي طالعه لفوق، وانت ايه تبقى قاعد وراه هنا، تقعد جنبه على السرير وراه على السرير وتبص او تبص. المهم ان ايه لازم يكون في جود اكسبوجر برضه، لان ساعات بتنسى. تمام؟ عشان ما تقلبش لازم ترفع خالص وتشوف الايه، وتشوف الباك. عودا للي الدكتور اسلام قاله، الدكتور اسلام قال نو سويلنج سكين اونلي سكراتش ماركس، هتقول نو فيزابل سكين. اقول نفس الكلام بالظبط، يعني هي كل الايتمز اللي احنا بندور عليها هناك هندور عليها هنا تاني. الانجيومز، الساينس، الفيستولاس، الكلام ده كله. المريض اللي عنده كوليستيزيس بيجيب عصايه يا جماعه ويهرش ظهره بيها من كتر الايه الستيمولاس بتاع الاتشنج اللي موجود. الديفورمي طبعا بيبقى اوبفيس موجود، وبتبص المريض تانجنشال من الجنب عشان تقدر تشوف الفيرتيبرال ديفورمي. تبص من ورا ما تشوفهاش بوضوح، لكن انت محتاج تبص من الاثنين، من السايد ومن ورا. التافت اوف هير انا ما شفتهاش غير حاله واحده، لكن لو محتاج انك تشوفها لازم تقول عشان السباينا بيفيد. انا ما اعرفش يا دكتوره نورهان الصوره دي واضحه عندك اللي انا بعلم عليها بالبوينتر؟ يا دكتور في سويلنج. باين لي سويلنج. ايوه ده سويلنج. دي مثلا لايبوما او زباك ساعات بتعدي علينا جدا. تمام؟ بيحتاج انك تبقى عارفها. دي تافت اوف هير مش هتشوفوها ان شاء الله الا نادرا، لانها مش كتير جدا انك تشوف تافت اوف هير في الباك، لان دي معناها ان المريض عنده بيبدا وممكن يكون معاه كمان نيورولوجيكال، مش هتشوفها كتير الحقيقه. انا ما شفتهاش غير مره واحده في حياتي كلها. هسال الدكتوره بعد شويه عليها شافتها ولا لا. السكين اوف ذا باك بدي عليها الكومنتات كلها اللي الدكتور اسلام قالها على السكين بتاعت الابدومن، والمريض دوت عنده مالتيبل كامبل دي مورجان سبوتس موجوده في الباك اللي هي ايه الفاسكولار انجيومز اللي احنا اتكلمنا عليها من شويه. فما فيش مانع خالص ان يبقى في باثولوجي في الباك، ممكن تلاقي دليل الفينز في الباك. انا مصور عندي صور بس للاسف الوقت ما ساعدنيش ان انا احطها لدايليتد فينز موجوده في السكين اوف ذا باك. دكتوره نورهان في اي حاجه في الاكزامينشن اوف ذا باك مش واضحه؟ لا يا دكتور تمام. دكتوره اي حاجه تحب تضيفي كومنت على الاكزامينشن اوف ذا باك؟ لا يا دكتور، هو انا ما شفتش التافت اوف هير دي قبل كده بصراحه خالص. وهو الاكزامينشن اوف الباك مجرد بس انك انت لو عملت اكسبوجر، يعني الايتم بتاعته سهله، مش محتاجه مثلا فن زي الابدومين نفسها من قدام، بس هي محتاجه بس انك تفتكره. ولو ما افتكرتوش لاي سبب إن كان وسالك الممتحن عملت اكزامينشن للباك، ما تقولش ايوه، لانه ببساطه ممكن يكون في مثلا بيج سكار او في مشكله كبيره وانت مش شفتهاش، وهتبان كداب يعني ويبقى منظرك وحش. ودي نقطه مهمه جدا، خليك اونست. خليك اونست لما بسالك انت عملت، لو ما عملتش قول ما عملتش. ده اوقع ليك عند الاكزامينر من انك تالف، لان ساعات في حاجات هو بيسالك عليها هو عارف اللي موجود، فلما تكذب بتبقى الوضع مختلف تماما. طيب ليتس موف شويه على الاوسكالتيشن. واضح ان انا خرمت على السلايد بالرسمه، معلش انا اسف. دكتور اسلام احنا كده خلصنا يا جماعه الايتم بتاع الانسبكشن في الرايتنج. في ايتمز حاطينها في الجدول في الاول، لو سمحت قسمها بالتقسيمه في دماغك اللي انت عايزها، لكن بليز دونت فورجيت انك تكفر اول ذيس ايتمز سلبا او ايجابا. هتتحاسب لو نسيت اي ايتم فيها. تمام يا دكتوره نورهان؟ تمام يا دكتور. في اي جزء دكتوره نورهان في الانسبكشن مش واضح بالنسبه لك تحب تستوقفينا عنده قبل ما نموف على الكونسلتيشن؟ لا كله تمام.
ليتس موف. دكتور اسلام اتفضل. الاوسكالتيشن يا باشا بيتقسم اول حاجه الانتستينال ساوند، بتدي عليها كومنت هل هي اودابل ولا نوت اودابل. تاني حاجه بتعمل حاجه اسمها الفاسكولار ساوند. الفاسكولار ساوند بنقسمها ارتيريال وفينس. الارتيريال اللي هو ارتيريال بالوي، والفينس اللي هو الفينس هام. تالت حاجه اللي هو الفريكشن راب، سواء سبلينيك او هيباتيك بتعلق عليه. بعد كده بتعمل حاجه اسمها سكراتش تيست. ده برضو عشان ساعات بتعمله على الليفر، وبتعمله على الاسبرين، وبتعمله على على اليورين برادر. بعد كده بتعمل حاجه اسمها سكشن سبلاش، دي خاصه بالاستومك، بس ديت يعني ما حدش بيعملها دلوقتي. بعد كده في اللي هي البادل ساين، دي بتاعه المينيمال اسايتس، اللي هي برضو ساعات بتتعمل. بعد كده في بقى لو العيان لو العيانه بريجننت بتتعلق على الفيتا هارت ساوند. قبل ما اديك فرصه انك تدي الكومنتات اللي انت عملتها، هستاذن الدكتوره ايه معايا على معانا يا دكتوره ايه؟ ايوه يا دكتور. دكتوره ايه، انا لازم ادي الكومنت على الثمان ايتمز اللي الدكتور اسلام عملهم دول. مش كلهم يا باشا، مش كلهم. انتظر بقى. مش كلهم طبعا، يعني يعني انا مثلا النهارده انا دخلت على حاله بكتب شيت في الهيدنج بتاع الاوسكالتيشن عشان اقول لكل الطلبه دلوقتي هيكتبوا ايه. لا مش كلهم، يعني مثلا مبدئيا الفيتال هارت ساوند دي طبعا لو حامل بس. لو حامل وعيان ميل طبعا مش هقولها باي حال. دي الارض. البادل ساين ما حدش تقريبا بيعملها دلوقتي. السكاشن سبلاش دي لو انا مثلا الهيستوري بتاعه ماشي في سكه ان هو يكون في جاستريك اوتلت اوبستراكشن، في الحاله دي يعني هعملها. الانتستينال ساوند هي اللي يمكن هعملها في كل العيانين. الارتيريال بروي برضه هحتاج اعملها في كل العيانين. الفينس هام لو انا شاكه ان العيان ليفر سيروزز باين عليه باقي العلامات بتاعه الليفر سيروزز والبورتال هايبرتنشن. طيب دكتوره نورهان معايا؟ ايوه دكتور مع حضرتك. دكتوره نورهان، الايتمز دي كلها انا لست مطالب ان انا اغطيها وانا بكتب الشيت بتاع الابدومين. هو زي ما الدكتوره قالت الانسان ساوند لازم اكتبها، لازم ادي كومنت عليها موجوده ولا لا، والريت والفريكونسي. والارتيريال بروي مهمه جدا لان ممكن يكون عندي سايلنت فاسكولار ليجن موجوده. الفينس هام لو انا لقيت دايليتد فينز على الابدومين او في سبلين ممكن ادور عليها. الفريكشن راب ده ادفنتيشس ساوند، مش مطالب ان انا اسمعه الا لو انا كلينيكالي سسبكتنج حاجه معينه. السكراتش تيست انا مش مطالب ان انا ادور عليه الا لو انا بعمل بالبيشن وشاكك، فهو ادفنتيشس ساوند. عشان السبلاش ده حاجه مش هتتعمل برضه الا لو زي ما الدكتوره ايه قالت كلينيكالي ماشي ان انا عندي جاستريك اوبستراكشن وعايز استفيد من السماعه ان انا ادور عليه. البادل ساين دي قلتها لي في امتحان البكالوريوس سنه 2000 رحمه الله عليه، رئيس اقسام البطن جامعه الزقازيق، وفرج عليا المبنى باللي فيه الطلبه والدكاتره والمرضى، وقفوا يتفرجوا عليا لما قلت له البادل ساين عشان المينيمال اساسي، لان ده كلام ما عادش ان اسكال حتى انه بيتعمل نايم المريض على بطنه وضع السكور واعمل كذا. ده كلام طبعا ربما كان مقبول في فترات سابقه، السونار بيتحط على بطن المريض بيطلع، فده كلام احنا بنكتبه بس عشان تبقى انت عارف، لانه كلينيكال ما بيتعملش، لان في ناس بتحب تسال فيه او تبقى انت عارف، لكن فروم كلينيكال بوينت اوف فيو. الفيتال هارت ساوند لو المريضه بريجننت هتقول انا سامع فيتال هارت ساوند، او لو قدرت تسمع اليوتراين سوفل طبعا ميل مش محتاج ادي عليه. النقط دي مهمه قوي انك تعرفها. بنكتب ده احنا بنساله في الكتاب على فكره. النورمال اوسكالتاتوري فاوند فايندنجز في الابدومين هنسالك في دول تبقى عارفهم، لكن فروم ذا كلينيكال بوينت اوف فيو هو الانستينال ساوند والارتيريال بروي دول لازم تسمعهم، هتسمع بيهم زي ما هقول لك بعد شويه. اتفضل يا دكتور اسلام. تمام. هو العيان ميل، فيعني هو الكومنت هيبقى على الحاجات دي. الانتستينال ساوند بنقول انها اوديبل، ما كانش عنده ارتير بالوي، كان في فينس هامب مسموع، ما فيش فريكشن راب. بس انا السكراتش تيست ده كنا بندي عليه كومنت يعني ايه نيجاتيف او بوزيتيف، فهو كان نيجاتيف بس. والله هو القاعده في السكراتش ده حاجه كومبليمنتري لو انت شاكك. تمام يا باشا، انا كده اتعلمت حاجه جديده اهو من حضرتك. ما هو انا بقول لك هو كومبليمنتري لو انت شاكك في البلبيشن ان ده الليفر ولا مش الليفر،
لكن ما هوش تمام. اساسي. تمام. تمام يا دكتور آية تحب تضيفي حاجه؟ ايوه دكتور. هو بس يعني كنت عايزاه بس يعمل ستريس على حكايه الهيباتيك بروي وسببها ايه. اتفضل يا استاذ. الهيباتيك برويدي يا باشا بيبقى سببها ممكن هيمانجيوما، ممكن هايبر فاسكولار اتش سي سي، ممكن اي في شنط، ممكن انيوريزم في الهيباتيك ارتري، ليها اسباب يعني. وطبعا اشهرها الهايبر فاسكولار اتش الاتش سي سي سي. سي، وفي حالات في الالكحوليك سيروز كمان والبرايمري بيلر سيروز ممكن الفاسكولار عاليه انك تسمع عليها ارتيريال بروي او تسمع الارتيريال ساوند. المهم قوي انك تسمع الاورطه والبرانشز بتاعته، ده مهم قوي، وده هقوله في السلايد اللي جايه. تمام. اهو يا دكتوره نورهان معايا. ايوه يا دكتور، مع حضرتك. انا عشان ادي كومنت على الاوسكالتيشن بحط سماعتي على الرايت ايلك فوسا عشان ادي كومنت على الستاندرد ساوند. دكتور اسلام لسه قلنا الفريكونسي، يعني الساوند ساوند اوديبل الفريكونسي بتاعتها قد ايه، ده مهم قوي دكتور اسلام كان يقوله لنا. وبعدين احط السماعه على امتداد الاورطه اللي بيجاد سلم وانا نازل لغايه الامبلايكس، وبعدين احط يمين وشمال عشان الرينال ارتريز. تمام. دي حاجات في غايه الاهميه. هبدا احط بقى عشان اشوف السبلينيك راب فوق السبلين او فوق الليفر، لو انا شاكك ان انا ممكن الاقي سبلينيك راب احط. لو انا لقيت بلاد فيزل زي اللي كان موجود في الصوره من شويه اللي هو الجابت ميدوسا احط فوق عشان اشوف، او ان انا احط هنا في منطقه الليفت هايبوكوندرم اللي هي الاناوي ساين لو انا عايز اسمع كولاترالز موجوده جوه الابدومن. لكن لو انا شاك ان المريض عنده بورتال هايبر تنشن، لكن انا عندي الحاجتين المهمين الستاينال ساوند هنا في المنطقه بتاعت الريد ايلك فوسا، والاورطه والبرانشز بتاعته الارتيريال بروي، والاديشنال ساوند لو انا شاكك. هنا برضو في بعض النوتس اللي احنا بنتكلم عليها، البيشنت طبعا بيبقى نايم في البوزيشن السوباين، وانا بستخدم الدايفرام بتاع السماعه كان انا بسمع الهارت، الا لو انا بسمع الفينس هام لازم استخدم الكون بتاع السماعه. قبل ما اقول ان الانسان ساوند لازم اسمعها في دقيقه كامله وادي عليها كومنت، قبل ما اقول انها مش موجوده لازم اسمع في 3 دقائق كاملين. لازم اسمع الارتيريال بروي على امتداد الاورطه وفوق يمين وشمال جنب الامبلاكس عشان الرينال ارتريز. ولو انا شاكك ممكن اخد السماعه واحطها في الرينال انجل من ورا علشان اشوف البروي بتاع الرينال ارتري بتاع الرينال ارتري ستينوزس. وزي الدكتوره ايه مشكوره ما كانت بتتكلم عليها من شويه، ما تنساش الهيباتيك بروي لان بتتكلم على جي جاستروانترولوجي. دكتوره ايه تحب تضيفي حاجه؟ هو يمكن في بعض زي الهيباتيك بروي والهيباتيك راب والكلام ده كله ممكن ما يعديش على الطلبه خلال الراوند. فلو هو بافتراض يعني طلب منك في الامتحان انك تعمل اوسكالتيشن، ما بلاش كلمه ما سمعناهوش ما خدناهوش. هو ببساطه احنا شرحنا الاكزامينشن وشرحنا الاماكن اللي احنا بنحط عليها السماعه. حط السماعه واسمع عادي، وبعد كده ادي كومنت مسموع هتسمعه عادي وهتقول ايوه مسموع، مش مسموع هتقول نوت اوديبل. بس ببساطه يعني من غير نقول من غير ما اسمع ما تقول لا انا ما سمعتوش قبل كده. لا اسمعوا انت عارف المكان وعارف التكنيك، عارف بتحط السماعه ازاي. لو سمعته هتقول اوديبل، وخصوصا لما يبقى عيان فيه دايليتد فين زي ما حضرتك قلت على الابدومين. لو مش مسموع خلاص نوت اوديبل. طب انا بس معلش يا جماعه لان برضو للاسف هيفصل البرنامج بعد شويه، فلو فصل هنطلع تاني. احنا بس عشان ما نتوهش